مبروك يا ليلى. انا قلت اجي ابارك لك بنفسي. مراد قال لي انك عامله حاجه حلوه قوي. ميرسي يا منى. هاني ممكن تعزميني على فنجان قهوه ولا حاجه تقيله عليكي؟ لا ازاي، مهما كان حياتك ليكي فضل عليا عمري ما هنساه. اتفضلي. ليه عملتي كده يا ليلى؟ انت بتقولي لما صاحبه فضل عليكي. انا عمري ما كنت ناكره للجميل، بس بتهيالي في حاجات بتحصل حياتك ما كنتيش عارفاها. لكن لو كنتي عارفاها وساكته يبقى الجميل والفضل اللي انت عملتيه ملوش اي قيمه. انت عايزه تحطي راسك براسي. مش فاهمه. لا انت فاهمه وعارفه كويس قوي انت بتعملي ايه. لما انا اكتشفت ان انا اليومين دول مش فاهمه اي حاجه انا بعملها، فحياتك ممكن تفهميني. انت فاكره ان ليكي اي اهميه عند مراد؟ مراد كل اللي يهمه اللي انت بتقولي عليه ابنه. وانا الصراحه مش مصدقه الحكايه دي، شاكه فيها. انا اسفه، انا مش عايزه ازعلك. لا انا مش زعلانه. انا برضو ممكن احط نفسي مكاني. تخيلي انت لما تبقي متجوزه واحد بتحبيه ومش عارفه تجيبي له العيل اللي نفسه فيه، وفجاه تظهر واحده يحبها ويتجوزها وتجيب له العيل، اكيد هتموتي. انا ما هعمل نفسي ما سمعتش ولا حاجه من اللي انت قلتيها. وتعالي نتكلم مع بعض بمنتهى الشياكه والذوق والتحضر. مراد لما تخلفي هيرميكي. بكره نشوف، الايام هي اللي تحكم. انت حره، انا بس كل اللي عايزاه انك تخلي بالك من نفسك. انت بنت غلبانه ومش قده، وانا عارفه مراد وفهماه كويس قوي. لا ما تخافيش عليا، انا من نفسي مش عايزه حاجه. انا كل اللي انا عايزاه اني اخلف ابني ويتربى مع ابوه. انا بالنسبه لي مش هاخد من الدنيا اكتر من اللي اخدته. على كل حال لو احتاجتي اي حاجه انا موجوده. انا قلبي كبير وعقلي قدر استوعب ان بنت غلبانه زيك لقيت نفسها فجاه في العز ده كله. أكيد السكينة تبقى سرقاها ومش عارفة إيه اللي مستنيها. القهوة يا منى هانم. اشربيها أنت يا حبيبتي. ألو، أنا كنت عارفة إن ده هيحصل، ومش مطمنة للست دي من الأول، وقلت لك الكلام ده وأنت ما صدقتنيش. هي مين اللي مين؟ هكون مين يعني مراتك منى؟ جت لحد هنا وهددتني، وقالت لي عيني عينك إنها مش طايقة ابني. الله، أمال لما هيجي هتعمل فيه إيه؟ اتصرف يا مراد، دي مش قضيتي، اتصرف!